retrouve aujourd'hui avec une nouvelle vidéo اللي راح تكون une vidéo haul مشتريات. اليوم راح نعطي لكم لي تروك اللي شريتهم للصيف, des sacs, des chaussures, des vêtements, etc. J'espère تعجبكم la vidéo. نبداو tout de suite, c'est parti, let's go. Je vais commencer tout de suite par la première paire des chaussures اللي هي celle-ci اللي شفتوها في الانستغرام وعجبتكم بزاف سقسيتوني عليها بزاف. دونك هاد لا بير دي شوسور جاتني من لو سيت شينوا نيو شيك. دونك فوالا جايه ان غري بوينتو, البوينتو تري توندونس, فيها كطموش كبير بزاف, كونفورتابل, وفيها هاد لا بريد هنايا اللي تجي هكا دور على لا شوفي. فوالا كيفاش تجي جايه تري جولي لا بريد هذيك كيفاش جايه. اون بليس دو سا تعطي ان كوتي شيك لا توني تاعكم. فوالا جو لادور, عجبتني بزاف. نيفو كاليتي لا كاليتي جوست مانيفيك. دونك ما كان ني هكا لا كول ني حاجه جو سي با, عجبتني لا كاليتي. اون بليس لا بوينتور اللي كومونديت لا بوينتور 37, وانا دابيتود نلبس 37 38, وجاتني هذاك هو. دونك ما جاتني ني كبيره ني صغيره. فوالا لا كاليتي عجبتني بزاف, لا ديكوب, فوالا فرانشمون جي ريان ا دير. Allez, la première paire des chaussures. Voilà, je la kiffe. Ensuite, deuxième paire des chaussures, il y a la sandale. Voilà, هذه aussi شفتوها في الانستغرام, درت لكم une photo في الانستغرام لبستها. دونك فوالا جايه في الروج بوردو, وجايه فيها دي طالون كيما هكا, لا ديكوب تاعها فوالا كيفاش تجي. فوالا دونك هذه شريتها من البنات اللي ساكنين هنا في باتنا. شريتها من ماغازان ادم دالز جو كخوا هكا اسمه, وي ادم دالز. عندهم حتى لاباج فيسبوك, نحط لكم لو لين تاعهم لتحت في لابار دانفورماسيون. دونك كاين بليزيور كولور. لا كاليتي سافا عجبتني بصح ماهيش كونفورتابل بزاف. انا شريتها في لا بونتور 38 اي فوالا عجبتني, كلاس شيك, tendance, la couleur elle est très jolie, mais la qualité ou est-ce que confortable là, je suis pas sûre. Voilà. Et la troisième paire, il y a les sandales جايين كيما هكا اللي شفتوني تاني اوسي حطيت لكم فوتو في الانستغرام وانا لابستهم. فرانشمون جادور سيت بير, لبستها بريسك صيف كامل وانا لابستها. الي فريمون تري كونفورتابل. تقدري تلبسيها مع بزاف حوايج, ان بونطالون بلون, تقدري تلبسيها افيك اون جوب لونغ, تقدري ديري بها اون روب, ديري بها بليزيور ستيل. الي فريمون مانيفيك. لا كولور تاعها جايه غوز جولد. فوالا فيها لي بونبون هنايا, فيها السبته هكا, وجايه تري كونفورتابل, وجايه بلات. دونك جو لادور, ولبستها بزاف الصيف هذا, درت بها رايي. فوالا دونك عجبتني بزاف. هذه ما كانتش غاليه باغ كونطخ. شريتها جوست 1600 دينار, 160 ألف من 84 البنات اللي ساكنين في باتنا. ماهيش غاليه, اون ميم طون كونفورتابل, جابت لي الصيف كامل ما صرالها والو. فوالا دونك عجبتني بزاف. en fait كلشي عجبني باسكو كما عجبنيش ما شريتهاش. ensuite عندي هاد لا بير دي ساندال جايه كيما هكا كلاسيك, هذه اللي شفناها ان بو بارتو. فوالا جايه كيما هكا دمي طالون, جايه فيها غير جوست هكا وحده برك, وجايه جوغ هكا مشرشفه, جايه في نوار بازيك تاع تو لي جور. تقدري تلبسيها اوسي avec un pantalon, avec une jupe. فوالا هذه باغ كونطخ مام هي ما كانتش غاليه, شريتها مام هي 1600 دينار. كتحل هذاك لافوار المعرض ولا جسابا الخيمه هذيك الكبيره, كتحلت شريتها من ثم. وطارت لي شويه هاد لو تروك اللي يجي هنايا ولصقتو. سينون كونفورتابل, وتقدري تلبسيها بور تو لي جور. فوالا ابخي عندي هاد لا بير اوسي اللي شفتوها ولا درت لكم فوتو بها في الانستغرام. باردون فوالا كيفاش تجي, جايه كيما هكا. هادو ثاني لبستهم بزاف. elles sont dégueulasses un petit peu, je suis vraiment désolée puisque لبستهم بزاف. هما يجيو بوينتو لو ميم ستيل بريسك تاع هذيك لا بير غريز. فوالا هذه جايه في البلو باستيل, مام هي بوينتو, عندها هكا دي طالون وفيها هاد لا بريد هنايا.
فوالا هذه شريتها من ماغازان ميس مود. ماغازان ميس مود اللي جاي في 84 يدير دي بار دي شوسور فرانشمون تري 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 جولي اي سامبا ما تلقاهمش بارتو. هذه لو بري تاعها كان 4200 دينار 420 جو كخوا. فوالا جايه في البلو باستيل كولور تاع صيف. اي فوالا اي لا ديرنيير بار هي هاد لي باسكيت. Ce sont des baskets basiques aussi pour tous les jours. Je dirais bien un look sportif. Voilà. Donc j'ai une haka fihom les bandes haka fleu noir. Ou moi j'ai une toute blanche. Voilà, une paire blanche basique pour tous les jours, confortable, mais dirais un style sportif. Et voilà les filles, niveau chaussures, c'est bon. هذوما les chaussures les foot بهم الصيف واللي شريتهم للصيف وراح نرجع نقرا بيهم بيسك تقولوا لي بزاف دايرين لنا الحوايج اللي شريتيهم للجامعه كي ترجعي تقراي. دونك هذوما لي تروك اللي نكمل نلبسهم حتى نخلص هاد لا دومي سيزون. فوالا نفوتو ديريكتومون نيفو sac. aussi j'ai craqué على les sacs. دونك اول حاجه هو هاد لي ساك اللي اوسي سقسيتوني عليه بزاف في الانستغرام. il est très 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 joli. c'est une pochette plutôt. دونك جايه هكا صغيره ان فيت مش كبيره ومش صغيره. هذه يبعثوها لي اوسي لو سيت نيو شيك مع هاد لا بير دي شوسور. فوالا جايه فيها هكا لا برودري هكا دي فلور اي تو وجايه غريز وفيها لي ديتاي تاعها جايين في الدوري. فرانشمون الي تري تري سامبا هاد لا بتيت بوشيت. فيها لا انس هذه تاعها طويله تقدري تهزيها هكا كيما تقدري تهزيها هكا. فوالا دونك فيها دو كومبارتيمون. هذه كومبارتيمون 1 اي دوزيام. فوالا فيها لي ديتاي هنايا في الدوغي. فوالا سافا تهز حوايج بزاف من الداخل مالغري صغيره بصح تهز. وفيها اوسي جيب هذا هنايا. دونك اذا راكم حابين ندير لكم لو تاغ هذاك تاع واتس ان ماي باك تاغ قولوا لي تحت في الكومونتير ندير لكم واش نهز معايا للجامعه كي راح نقرا في هاد الساك. ensuite عندي un autre sac à dos. فوالا اوسي شفتوه في الانستغرام. فوالا هاد الساكادو كيما هكا جاي في البلون. في هاد لا بوش هنايا يتقفل بلي بريسيون هذو. وفيه اوسي هاد الجيب الكبير ويتقفل كيما هكا جوغ بورس. فوالا دونك هذا شريتو اوسي باه نرجع نقرا. جاي براتيك وهز بزاف حوايج جاي كبير كيما راكم تشوفوا. فوالا شريتو في البلون كاسي. كنت حابه واحد في النوار بصح ما لقيت حتى موديل هكا يعجبني. دونك لقيت هذا الموديل في البلون كاسي وعجبني وشريتو. فوالا نيفو كاليتي سافا لا كاليتي تاعو. فوالا باش تروحوا تقراو به با بلوس ريان دو سبيسيال. ensuite aussi شريت mon coup de cœur اللي هي هاد لا بوشيت دو شي هاد لا بوشيت شانيل كلاسيك. هاد الديزاين كلاسيك هذا اللي جاي كيما هكا. في هاد لا فيرميتور جايه اوريجينال تفتح كيما هكا. فوالا من داخل فوالا كيفاش تجي جايه روج بوردو. فوالا متهزش بزاف حوايج ان فيت مي بون الي جولي. فوالا في هاد لا انس اللي تجي هكا في هاد لا كولور ما نعرفش اسمها هذه. وتجي اوسي من هنايا فيها هذه هكا. فوالا الي تري تري جولي. لا كولور تاعها سي روز بيبي روز باستيل. دونك عجبتني بزاف لا كاليتي تاعها توب. هذه شريتها 4200 دينار ولا حاجه كيما هكا باسكو عندي بزاف وانا حابه بوشيت شانيل كيما هكا تجي كلاسيك. فوالا شيك. دونك عجبتني بزاف وشريتها. فوالا c'est un coup de cœur pour moi. ensuite عندي une autre pochette. فوالا جايه في الفار. هذه مازال ما لبستهاش دوكا مازال ما لبستهمش حتى نولي نقرا ونلبسهم. دونك جايه في الفار باستيل ميم هي فيها لي ديتاي تاعها جايين في لارجونتي. فوالا حتى هي جايه اوريجينال كيفاش تفتح من هنايا هكا. كيسكي سباس فوالا هكا. فوالا تفتح هكا. فيها بزاف دي بوش. فيها هنا تقفل بهال ديكريسيون. فيها اوسي الداخل جاي كيما هكا. وفيها مليار العين.
فوالا القص تاعها جايه كيما هكا. فوالا elle est trop jolie مامي شيك. نلبسها مع لا بيغ تاع هذه الغريز، نلبسها مع حاجه هكا بالطالون تجي تري كلاس. فوالا كيفاش تجي انا عجبتني بزاف. نتوما ما باليش اسكو عجبتكم؟ قولوا لي تحت في الكومنتير لا بير دي شوسور و لا بوشيت اللي عجبتكم بزاف. Voilà, niveau sac aussi, خلصنا. Donc photo directement les vêtements, c'est parti, on y va. اول حاجه شريتها هي هذا الاول اللي راني لابساتو. فوالا جي هكا فيه ديكارو، فيه لا برودري هكا من هنايا ومن هنايا اوسي، وجي مش طويل مش قصير. دونك راني حطيت لكم لا فوتو تاعو في الانستغرام، اللي يتبعوني في الانستغرام راهم ديجا شافوني لابساتو. دونك فوالا نلبسو مع بونطالون بلون، ديجا راني لابساتو مع بونطالون بلون هكا فولار في الكري، و لي باسكيت هذو اللي هنايا ولا بالغين ولا كاش حاجه. Donc voilà, je me sens très à l'aise dedans. خفيفة تاع الصيف، مرتاحة فيها. فوالا دونك حاجة بور تو لي جور هكا، ماشي حاجة كلاس ولا شيك، حاجة سبورتيف عادي تلبسيها تروحي تقراي بها ولا تخرجي بها ولا جو سي با. فوالا دونك هذا لو بري تاعها شريتها 2000 non 3000 oui 3000. هي كانت 3200 دينار 320 خلاها لي 300. شريتها من سونتر كوميرسيال نجمة الأبراس اللي جاي في البلاد. عندي هاد الجيلي هذا اللي شفتوه اوسي في الانستغرام. ان فيت كلش نعطيه لكم في الانستغرام، صح كاينين بنات ما عندهمش انستا، دونك قلت ندير لهم فيديو اول احسن. شريت هاد الجيلي اللي جاي فيه بزاف لي كولور، جاي سامبا تاع الصيف. دونك جاي كيما هكا وجي طويل بزاف، وفيه لي بونبون هذو في كامل الجيلي، ومن تحت فيه لا دونتال. فوالا لي مونش تاعو جايين هكا دي فولون. فوالا جاي تري سامبا تاع الصيف. لبست تحته بونطالون بلون وواحد لو او ثاني في بلون، دي باسكيت تقدري اوسي تلبسي معاه اون روب نوار، دي ساندال تالون باغ اكزومبل هذو لي نوار، وديري ان ستيل شويه بوهم. دونك فوالا انا عجبني بزاف هذا الجيلي هذا. شريته من واحد البازار في 84 دير 360 وي 3600 دينار. فوالا خفيف بزاف وتاع صيف، فرانشمون عجبني بزاف. مام التيشيرت تاعو جاي خفيف وحنين بزاف، كي تلبسيه تكوني الاز به. فوالا انسويت شريت هذا الجيلي جاي كيما هكا تري سامبل، سي ان جيلي كلاسيك. ديري بيه ان لوك شيك، تلبسيلو باغ اكزومبل كيما حطيت لكم لا فوتو في الانستغرام. لبست مع هاد لابيغ تاع هاد لابيغ البوردو، ان بونطالون بلون، ولبست حاجه هكا بلون ولتحتها بلون. وجا فرانشمون لو لوك تري سامبا. فوالا دونك فيه هاد لا دونتال هنايا، والتيسيو تاعو راهو فيه فوالا فيه خطوط في البلون، ويجي كيما هكا يتقفل بهاد لو تروك هنايا. فوالا دونك هذا مازال ما لبستوش برا اوسي، كي نرجع نقرا ان شاء الله ندير لكم ان لوك بوك. كنت راح ندير لكم لوك بوك بصح مانيش نخرج هاد الايامات، راني غير في الدار، وقلت ندير لكم برا احسن باه يكون ليكليراج مليح. دونك كي نرجع نقرا ندير لكم لوك بوك ان شاء الله مع هاد الحوايج كامل تشوفوهم ملبوسين. فوالا هاد الجيلي هذا شريته من طريق قسنطينه من واحد المغازان جو كخوا اسمو فيمينا حاجه كيما هكا. راه جي جوست في الكوان. شريته 420 4200 دينار. فوالا ان شاء الله ندير لكم لوك بوك وتشوفوه ملبوس وتفهموا اكثر كيفاش يجي. شريت اوسي لو اللي شفتوه ديجا في الفيديو لبستو، جاي اغيور هكا بالبلون والبلو سيال. جاي لي مونش تاعو جايين بوفونت كيما هكا فيهم لي بيرل. فوالا جاي شويه قصار، لازم تلبسو تحتهم حاجه، وهي تجي لا ديكوب تاعها تري سامبل ما فيها والو من تحتها. فوالا لافونتاج كله راه هنايا في لي مونش. هذه شريتها مع هاد لابيغ هذه البلو باستيل. فوالا نلبس معاهم بونطالون بلون، ولا نلبس معاهم بونطالون جين جاي بلو فونسي، ويديروا اللوك اوسي تري سامبا. فوالا دونك هذه كي شريتها انا كانت شريتها قبل ما يدخل ربيع والصيف. شريتها
420 من سونتر كوميرسيال جبت الأوراس. مي دركا راهم كاينين في واحد المغازان كيما سيزيام اللي ديما نحكي لكم عليه اون فاس لسيزيام، راهو يدير لي سولد. دركا لقيتهم ب 180 ماشي كيما هكا اكزاكتومون، بصح هذوك فيهم لا سانتور هكا ولي مونش تاعهم ماهمش هكا، مي فات تيسيو وبراسك لو ميم ستيل. راهم داير سولد البنات اللي ساكنين في باتنا، راحوا تلقاو عنده حوايج باهيين وراهم سولدي. فوالا لي في. ابخي عندي اوسي هاد لو او اللي ثاني شفتو في الانستغرام، درت لكم فوتو عندي بزاف كي كنت نقرا جويي هكاك، درت لكم فوتو بهاد لو او. فوالا جاي كيما هكا، جاي في الغوز باستيل، متبانش لا كولور مليح متبانش، دونك جاي في الغوز باستيل، جاي هكا كامل اون دونتيل. فوالا جاي من تحت هكا فيه لي بيرل، فيه لا دونتيل، ويجي فلويد. لي مونش تاعو يجيو هكا قصار، فيه دي بونبون هنايا. فرونشمون عجبني بزاف كي نلبسو، نحس روحي الاز، نحس روحي خفيفه، يدخل الهواء خفيف تاع الصيف تاع سخانه. دونك انا عجبني بزاف. فيه لتحت تيسيو، دونك ما تخافوش لا راه بيبين ولا. فوالا فيه هذه من تحت، عجبني بزاف. شريته من 84 ب شكون 320 تبالي 320. وحطيت لكم فوتو في الانستغرام، لبستو مع بنطلون بلون، لبست معاه هاد لي صندال هادو. فوالا بس فولار في الكري ساك هو كيما هكا في هاد لا كولور. اي فوالا لي في واش عندي ثاني نعطيهولكم. جو كخوا سي سا، بيسك ما حطيتش الحوايج قدامي شاك فوا نروح نجيب حاجه. جو كخوا سي سا. واذا نسيت كاش حاجه اذا نسيت كاش حاجه حنحط لكم دي فوتو في الانستغرام. خليكم الانستغرام تاعي تحت في لابار دانفورماسيون. ميرسي بوكو على المشاهده، وجيسبر تكون عجبتكم الفيديو، ما تكونش طولت عليكم بزاف وما نكونش هضرت بزاف، وسامحوني راني نطول عليكم ما نديرش لي فيديو، سينو راني ديما بريزونت في الانستغرام. تهلاو في روحكم، نتلاقاو في لا بروجين فيديو ان شاء الله. باي باي.